سلام سلام فتواتن كبرانن أمر العلم تركو نيشان اللي بيتساب ببزال لخمو سلامكم بزح ترفي بلالي انكو عدما نوشان اللي بسلام مزاخم نايلو معنتي فيديو نازخون كعا كم تلومد علتا وشرفي بزالي معداقا ويكعا بحاولا كندين يون زبل حبيرنا كريناس كعبير فزامن هاد الكتاتلو بآخرة عدم نشان اللي حدش تزهونكم سبسكرايب نبرا زهونكم كعا لايك شرنا وركم نختا برتاتعني بتحت النايلاو لايك شرنا قرلي كابل بنامسكم كيا لما عنتي يكاتيت 17 ويكعا مارش 26 زرزر حقرات كمن أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند سترلينج يونايتد عرب إمارات درهم سعودي عرب ريال عمان ريال جوردان بحرين وزات زبالينا هري سنايز أني حيد بمجمرة أنريو ني أمريكا دولار يخون ندمز أجن بتعمي كرتا سعال اشتري غيرات النها مالتيو لأمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 253 قرشن 0.5 سنتيمن كشرف كلو $100 15 شحن 300 كلتاني مسألة دولار بناي وقاقن بانكي 254 قرشن نتوي سوسان حدن سنتيمن كشرف كلو $100 15 شحن 400 سوسان حدن قرشن مسألة دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 209 قرشن نتوي 85 سنتيمن كشرف كلو $100 10 شحن 85 قرشن مسألة كاتيلا نريو يورو يخون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 276 قرش نتوي 85 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 شحن 685 قرش مسألة يورو بنا داشن بانكي 283 قرش 6 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 18 شحن 360 مسألة يورو بنا إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 310 قرش نتوي 25 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 22 شحن 25 قرش مسألة كاتيلا نريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 209 قرش نتوي 62 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 62 قرش مسألة ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 298 قرش نتوي 61 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 861 قرش مسألة ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 341 قرش 341 قرشن 00 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 4 شحن 100 يمسألو مالتيو كاتيلا نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 209 قرشن نتوي 0.5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 955 قرشن يمسألو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 210 قرشن نتوي 15 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 315 قرشن يمسألو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعب حوالا 238 قرشن نتوي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 806 يمسألو مالتيو كاتيلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 206 قرش نتوي 0.4 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 604 يمسألو ناي أستراليا دولار بناي وقاقن بانكي 207 قرش نتوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 705 قرش يمسألو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 232 قرشن 5 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 365 قرشن يمسألو مالتيو كاتيلنا نريو ناي تشاينا يوهان يكون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 27 قرشن نتوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3765 قرشن مسألو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي 4 قرشن نتوي 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3465 قرشن مسألو ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعب حوالا 27 قرشن 65 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3765 قرشن يمسألو مالتيو
قصيلنا نريو ناي إنجليز باوند سترلينج يكون باوند بناي إثيوبيا نقد بانكي 300 قرشين 98 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20 قرشين يمزلو باوند بناي وغاغن بانكي 309 قرشين نادوي 45 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 20 قرشين يمزلو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 354 قرشين نادوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 15,499 قرشين يمزلو مالتيو اسكاب حزي كريو زنحنا ناي أوروبا هاجراتي مثل نيرو قصيلنا نريو خعني ناي عرب هاجراتي كخون كاوني عرب هاجر قديمنا نريو اتابع عالمنا أو قدامي درجة تسارع التركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكخون قرمنا ناي كويت دينار مسكرنا لايك شير مقباركم الرقاقصو مالتيو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعابة حوالا 620 قرشين 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 228 قرشين يمزلو ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 501 قرشين نادوي 0.6 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 5,106 قرشين يمزلو ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعابة حوالا 489 قرشين نادوي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,986 قرشين يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعان ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانك 41 قرشين نادوي 68 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 68 قرشين يمزلو مالتيو ناي دبي درهم بناي أواش بانكي 46 قرشين نادوي 45 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 45 قرشين يمزلو مالتيو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 51 قرشين 69 سنتيمن كشرف كلو شح ناي دبي درهم 51 قرشين يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعودية عرب ريال يكخون ناي سعودية عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي بناي إثيوبيا نقد بانك ناي سعودية عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرشين نادوي 67 سنتيمن كشرف كلوش ناي سعودية عرب ريال 4,67 قرشين يمزلو ناي سعودية عرب ريال بناي أواش بانكي 44 قرشين نادوي 41 سنتيمن كشرف كلوش ناي سعودية عرب ريال 41 قرشين يمزلو ناي سعودية عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 5 قرشين نادوي 86 سنتيمن كشرف كلوش ناي سعودية عرب ريال 86 قرشين يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي أومان ريال يكخون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 499 قرشين نادوي 45 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 49 645 قرشين يمزلو مالتيو بمقصال نريو ناي جوردان دينار يكخون ناي جوردان دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 369 قرشين نادوي 28 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 26,928 قرشين يمزلو مالتيو قصيلنا نريو ناي بحرين دينار يكخون ناي بحرين دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت يكعا بحوالا 500 قرشين 505 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 5,571 قرشين يمزلو ناي لمعنتي علتها شرفي مقابيت 17 ويكعا مارش 26 كمزي مثل نيرو سخاتكم كخدي حاولكم منزلك عن نسل سخاتكم أكومنت حابريتا توهاو مالتيو حساب ريتو بكومنت صحافو بفلاي بسعود عرب تركو كندي حاولكم منزل أكومنت صحاف لي أنا وصلت له بليز بفلاي ويازل لهن زحاولكم أكومنت صحاف لي الناس كعب فيديو فيس أمان استخداتلكم ني كابل بنا مسكنكو يا لايك شير سبسكرايب قردما كي ترسعو سسناي كبرات حواتي باي باي
መልክታን በይዘት ንጾድሃይ እመብርሃንዮ አድ አዶናይ አይስጉምንዮ እግረይ ብዘይባኣኺ አየሰንፍስም ብዘይነው ሃትናትኪ አይስጉምንዮ እግረይ ብዘይባኣኺ